الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 13 من يونيو. تقدمات روسية مكثفة في جبهات كوستانتينيفكا وميرنوغراد والسيطرة على إحدى البلدات، فيما القوات الأوكرانية تواصل الضغط في جنوب دونيتسك وباتجاه زابوروجي، وأيضا تسترد السيطرة على إحدى القرى. ما الذي يحصل في باقي الجبهات؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. وأعود وأشدد على ضرورة دعم القناة لتستمر وتنتشر وتتوسع عبر تفاعلكم، دعمكم، مشاركتكم على كافة المستويات. نبدأ من جبهة كوستانتينيفكا. الجيش الروسي تمكن من التقدم في المدينة هنا كما تلاحظون في وسطها، والسيطرة وصولا إلى القناة المائية للتمر بها. القوات الروسية سيطرت على كامل هذه المساحة هنا أمامكم باللون الزهري. هذه المساحة هي بعمق الكيلومتر بامتداد 1.14 كيلومتر، وتأتي عملية السيطرة هنا استكمالا لما حصل في وقت سابق حين تراجع الأوكران وانسحبوا من هذه المنطقة نحوها. بقيت مجموعات أوكرانية في هذا الاتجاه لتأمين الانسحاب، ثم لاحقا انسحبوا نحو الضفة الأخرى من المدينة. القوات الروسية حاليا تنفذ هجمات مكثفة. ما الذي يحصل في الجهة الشرقية؟ هنا نتحدث في الجهة الغربية. هنا القوات الروسية تشن سلسلة من الهجمات المضادة المكثفة، واليوم تشاهدون منطقة رمادية، شوارع وأحياء موجودة في هذه المنطقة. القوات الروسية تشترك مع القوات الأوكرانية فيها، هي ليست تحت سيطرة أحد. هناك عمليات كر وفر بين الطرفين، اشتباكات أحيانا مبنى إلى مبنى آخر، مع استمرار العمليات في اتجاهات أخرى في المنطقة هنا نحو الشمال أكثر فأكثر. كم تبلغ نسبة السيطرة الروسية على مدينة كوستانتينيفكا؟ القوات الروسية حتى ساعات صباح 13 من يونيو تسيطر على 60.25% من مساحة المدينة. الباقي هو سيطرة أوكرانية مع مناطق رمادية، وبقي الوجود الأوكراني عند كامل هذه المنطقة كما تشاهدون. تحاول القوات الأوكرانية الحفاظ عليها مع استمرار الاشتباكات في المحيط. في محيط المدينة إلى الجهة الغربية، القوات الروسية تواصل تقدمها، وبعد أن كانت قد سيطرت بالأمس على هذه البلدة، بلدة روزكيشني، الجيش الروسي يواصل عمليات الضغط عبر أفواج 1465 1190 الفوج 77 والفوج العاشر دبابات، يضغطون. سيطروا على هذه المساحة هنا باللون الزهري أمامكم. العمليات الموجودة هنا كان هذا التقدم بعمق 610 أمتار بامتداد 2 فاصل كيلومترين تحديدا أمكن قوله. العمليات لا تزال مستمرة والضغط مستمر بشكل كبير، ومحاولة ربط مناطق السيطرة هنا ببعضها البعض مستمرة. ضغط على المدينة، على الضاحية الموجودة هنا في أطراف قسطنطينيفكا، يدفع القوات الأوكرانية على ما يبدو إلى سحب بعض القوات من هذه المناطق لتتولى حماية المنطقة هنا والانتشار على كامل هذه المنطقة لتشكيل نوع من الخط الدفاعي لمنع الجيش الروسي من التقدم على طولها. فستنجح القوات الأوكرانية بإيقاف التقدم الروسي في المحيط الغربي في هذه المنطقة؟ هذا أيضا يبقى سؤالا مفتوحا. أما فيما يتعلق بالعمليات إلى الجهة الشرقية، فالضغط الروسي متواصل من نوفو ديمتريفكا وموروشاركا، وهذا يمكن قول أحد الأسباب التي دفعت القوات الروسية إلى التمدد في المحيط وأيضا في داخل المدينة. لو سيطر الروس فقط على هذا الجزء من المدينة في الشرق، لكان بين نارين من الجهة الموجودة هنا والجهة الموجودة هنا، ولكن سيطرت القوات الروسية على كامل هذه المنطقة، أمنت حماية للتقدم الروسي داخل المدينة في الجهة الشرقية. على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى في ميرنوغراد ونحو دروشكيفكا، الجيش الروسي فرض سيطرته في هذه المنطقة هنا على قرية بريوت. الجيش الروسي سيطر على كامل هذه المساحة هنا، تقدم بعمق كيلومتر 1.15 كيلومتر وبعرض الكيلومتر تقريبا. الوحدات الروسية إن كانت قد خاضت هذه المعركة منذ 20 من مارس تقريبا أو أكثر أقل. القوات الروسية كانت تحاول دوما الاختراق، ولكن كان هناك فكرة دوما أشرحها. الأوكران
الأوكران كانوا دوما يطورون ألويتهم العسكرية، وقد نشروا ألوية ميكانيكية ثقيلة هم اللواء 117 واللواء الرابع في هذه المنطقة، إضافة الألوية الأخرى الموجودة هنا، ألوية ميكانيكية ومدفعية وعلى اختلافها. وهدف من كل ذلك هو منع الجيش الروسي من التقدم على طول الطريق المؤدي إلى أدرشكيفكا، خاصة أنهم لم يكونوا يريدوا أن يدخل الجيش الروسي إلى مدينة أخرى وينشغلوا بالدفاع عنها بالتزامن مع عمليات في كوستانتينيفكا. كما تلاحظون المدينتين بقرب بعضهما البعض، ودروشكيفكا تؤدي خلفها كراماتورسك. لذلك كان هناك تركيز أوكراني كبير على وضع قوات بشكل كبير في هذه المنطقة، وأيضا محاولة الاستفادة منهم للدخول في عمليات أخرى نحو العمق أكثر. ولكن اليوم الروس يتقدمون، فهل سيواصلون هذا التقدم؟ هذا ما يجب انتظاره. على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، في جبهة زابوروجي وجنوب دونيتسك كانت القوات الأوكرانية تتقدم، وبعد الاختراق الذي تحدثت عنه مساء أمس باتجاه هيركي، الجيش الأوكراني وسع السيطرة، ثبت نقاط سيطرته ودخل إلى هذه القرية، فسيطر على كامل هذه المساحة باللون الأزرق كما تشاهدون. عمق التقدم الروسي هنا في هذه المنطقة كان قد بلغ 3.8 كيلومتر بامتداد 1.75 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة. ما الذي يحصل في هذه الجبهة؟ هنا كانت المبادرة بيد القوات الروسية طوال الوقت، ولكن كان الأوكران يركزون على عدة أمور هامة. لاحظوا، هذه هي مدينة هيليوبول. الأوكران كانوا طوال الوقت يحاولون الضغط على خطوط الإمداد الموجود هنا ومحاولة اختراق في هذا الاتجاه، وأيضا محاولة الاختراق باتجاهات أخرى مختلفة في هذه المنطقة. والهدف كان محاولة منع الجيش الروسي من الحصول على الإمداد من هذا الطريق، وأيضا حين هاجموا من دانيبرو كان الهدف الوصول إلى هذا الطريق أيضا. لذلك هي محاولات مستمرة للضغط على القوات الروسية ومنعهم من الاندفاع إلى الأمام نحو خط الإمداد الخاص بالقوات الأوكرانية على طول المنطقة. هنا تلاحظون نحو ريخيف، الجيش الروسي كان يتحرك في وقت سابق على طول المنطقة هنا، لذلك ضغطت القوات الأوكرانية في هذا الاتجاه. أيضا تقدم أوكراني آخر كان في جنوب دونيتسك، الوحدات تمكنت من السيطرة على المنطقة هنا باللون الأزرق. الجيش الأوكراني فرض سيطرته في هذه المنطقة إلى الشمال من أولكساندرواد. التقدم الأوكراني كان بعمق 3 كيلومترات ونصف بعرض 1.78 كيلومتر. المساحة الموجودة هنا الرمادية توسعت لتشمل بيدابني وتشمل أيضا توريستوي. الضغط الأوكراني كبير جدا في هذه المنطقة. الضغط الأوكراني أيضا محاولة الاختراق تمتد لتصل باتجاه فوزريسينكا. إضافة إلى ذلك العمليات مستمرة على كامل المنطقة. فما الذي يحصل في جنوب دونيتسك؟ أتمنى من حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات. ماذا تعتقدون؟ المعركة مستمرة، كلا الطرفين لديهما قوات كثيرة في هذه المنطقة، لنرى إلى أين ستؤول الأمور. وسط كل هذا المعركة في دانيبرو أيضا لا تزال قائمة، فبين محور جنوب دونيتسك الذي يشهد هذه المعارك وبين محور زابوروجي في الجهة الشرقية، القوات الروسية تواصل التحرك في هذه المنطقة، وكذلك القوات الأوكرانية. علينا أن ننتظر. وفيما يتعلق بليمن وكوبيانسك المعركة قائمة، كلا الطرفين يهاجمان، ولكن لا تغييرات في خريطة السيطرة. أحبائي، أدعوكم مجددا لدعم القناة لتنتشر، لتستمر، لتحافظ على وجودها. وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.